آخر حاجة في الدرس لي ماشين تيرميك ولا لي ماشين دي تيرم. غادي نديرو واحد لا ترانزيسيون من لو دوزيام برانسيب ندوزو لهاد لي ماشين تيرميك. قلنا قبل غنشوفو دي زينونسي هيستوريك ديال لو دوزيام برانسيب. راه قلت لكم في الاول بلي كاينين بزاف ديال لي زينونسي ديال لو دوزيام برانسيب، غادي نشوفو هادو مهمين بالنسبة لينا باش يمكن لينا ندوزو لي ماشين تيرميك. قبل ما نشوفو لو بروميير énoncé اللي هو l'énoncé de Kelvin نشوفو معايا هاد le système thermodynamique. Alors ce système, cette machine, est constitué d'un système M, un moteur M, d'un réservoir de chaleur, ou un thermostat de température constante T2, en contact avec le système, et d'un réservoir mécanique, ou un réservoir de travail. شنو تيدير هاد le système? هاد le moteur شنو تيدير? Il reçoit de l'énergie thermique. شوفوا معايا السهم كيشوف السهم جاي من هاد لو réservoir de chaleur vers le moteur. يعني شنو؟ يعني هاد لو moteur reçoit de l'énergie thermique من هاد la source من هاد لو réservoir de chaleur. كيستقبل une quantité de chaleur من هادا. شنو تيدير؟ Et il la transforme en travail dans le réservoir mécanique. كيحول هاد لا chaleur اللي استقبلها من هاد la source كيحولها ل un travail في le réservoir mécanique. متفقين؟ Donc le principe ديال هاد لو موتور est très simple. كياخد énergie thermique بغيناه يحولها ل un travail. هذا كيتسمى un moteur monotherme. monotherme يعني شنو؟ يعني فيه une seule source de chaleur. كاينة une seule source de chaleur اللي هي هادي اللي لا température ديالها هي T2. دابا نشوفو l'énoncé de Kelvin. Le moteur monotherme n'existe pas. هاد لو سيستيم thermodynamique ولا هاد لا ماشين اللي شفناها دابا اللي شرحنا لو برانسيب ديالها ما يمكنش تكون في لا réalité. Une machine dont le seul résultat est de transformer en travail de la chaleur prise à une source unique de température constante T est impossible. واحد لا ماشين اللي النتيجة الوحيدة اللي كتعطي هي أنها كتحول لا chaleur لان travail في une seule source de température constante مستحيل تكون في الواقع. غادي نديرو لا ديمونستراسيون ديال هاد القضية وغادي نعتمدو على لو دوزيام برانسيب. شوفو معايا غادي ناخدو لو دوزيام برانسيب لو بروميير و لو دوزيام برانسيب بجوج بيهم. دونك d'après le premier principe delta U est égal à W plus Q avec شنو قلنا غادي ياخد une chaleur donc les conventions هادو معروفين نسيت ما قلتهمش les conventions في l'énergie énergie positive donc si le système S gagne de l'énergie alors E est supérieur à zéro. إلا استقبل l'énergie يعني راه أكبر من زيرو. Si S perd de l'énergie إلا فقد l'énergie alors E est strictement inférieur à zéro. دونك هاد القضية هادي بالنسبة لا chaleur وبالنسبة لو travail نعقلو هاد الأمر هذا. Donc énergie gagnée par convention est supérieure à zéro, énergie perdue par convention est inférieure strictement à zéro. Donc نعقلو لهاد الأمور هادو. إذا شنو قلنا في هاد لو سيستيم هذا في هاد لو موتور مونوتيرم هاديك مونو منين جات من اون سول سورس دو شالور. مونو كتعني واحد دي كتعني جوج. غادي نشوفو بلي اللي ممكن انهم يكونوا في لا رياليتي هما لي موتور دي تيرم. هاديك دي يعني جوج لي سورس دو شالور. دونك شنو قلنا هنا كيو كتستقبلها لو سيستيم كيستقبل كيو يعني كيو كبر من زيرو وكيفقد
ولا كيعطي ان ترافاي دونك W est strictement inférieur à zéro. حنا هاد لو موتور بغيناه يبقى خدام دائما ياك، بغيناه ما يسكتش، ماشي غير يخدم ويسكت، بغيناه يبقى خدام. باش يبقى خدام خاصنا اون ترانسفورماسيون سيكليك من يعني ليطا انيسيال يكون هو ليطا فينال، يعني داكشي يبقى يتعاود. حيت لا خدينا ان ايطا انيسيال يا ان ايطا فينال اللي ماشي هو نفسه ليطا انيسيال، فاش المشكل شنو هو؟ فاش غادي نوصلوا لهداك ليطا فينال لو موتور غادي يتوقف. حنا ما بغيناش يتوقف، بغيناه يبقى خدام. مثلا فحال مثلا لو ريفريجيراتور، مثلا الثلاجه مثلا ما بغيناهاش تسكت، بغيناها تبقى خدامه باستمرار. دونك لو برينسيپ هو انها تخدم في ان سيكل تيرموديناميك باش داكشي يبقى كيتعاود وما تسكتش. نفس الحاجه بالنسبه لي موتور بوغ ان سيستيم، بوغ اون ماشين تيرميك كيلكونك. دونك غادي نخدمو بان سيكل، دونك دلتا يو تيغال زيرو. دونك شنو يبقى عندي؟ W est égal à moins Q. دابا ندوزو لو دوزيام برانسيب. لو دوزيام برانسيب اللي شفنا هو هذا DS est égal à donc l'entropie créée plus la quantité de chaleur sur T. Sur T2 ياك. دونك هادشي غيعطيني بلي حنا غادي نانتيغريو هاد العلاقة هادي بور اون ترانسفورماسيون إليمونتير ياك. حنا غادي ناخدوها بور اون ترانسفورماسيون لي يعني ماشي إليمونتير. غتبقى عندي دلتا اس كتساوي اس اي اس اي بلس كيو على تي دو. إلا انتيغرينا هاد دلتا كيو على تي دو، ديك واحد على تي دو غتخرج برا حيت لا طومبيراتور تي دو كونستونت. دونك غتبقى عندي دلتا اس تيغال اس اي بلس كيو على تي دو. غادي نخرجو اس اي ولا اس كريي تساوي دلتا اس. دلتا اس حتى هي كتساوي زيرو ياك، حتى هي كتساوي زيرو. دونك كتبقى عندي اس اي تيغالا موان كيو على تي دو. وهاد اس اي كيف ما كنعرفو راها سوبيريور و ايكال ا زيرو. شفنا هاد القضية هادي، لونتروبي كريي اي توجور بوزيتيف. نشوفو فين هي. دونك لونتروبي كريي سوا كتساوي زيرو ولا كبر قطعا من زيرو، دونك اون جينيرال سوبيريور و ايكال ا زيرو. دونك لاحظوا معايا هنا كيو كبر من زيرو، وهنا موان كيو على تي دو كبر من زيرو. ميمكنش تكون هاد القضية هادي، موان كيو على تي دو راها صغر من زيرو. دونك كونتراديكسيون. Contradiction. Donc, le moteur monotherme n'existe pas. نشوفو دابا l'énoncé de Clausius. غادي ناخدو هاد la machine thermique, هاد le système thermodynamique. Alors, il est constitué d'un système, d'un moteur M et de deux réservoirs de chaleur. Donc, le premier est de température T1 et le deuxième est de température T2. Alors, غادي ناخدو بلي T1 inférieur strictement à T2. Alors, هذا un corps froid وهذا un corps chaud. شنو تيدير هاد لو سيستيم؟ شوفوا بلي كياخد une quantité de chaleur من le corps froid وكيحولها une quantité de chaleur vers le corps chaud. Donc, نشوفوا l'énoncé de Clausius. Une transformation dont le seul résultat est de transformer de la chaleur d'un corps froid vers un corps chaud. مهم جدا هاد الترتيب هذا، من le corps froid vers le corps chaud est impossible. ميمكنش تكون هاد لا ماشين هادي. العكس ممكن. دونك لو باساج ديال لا شالور من لو كور شو فيغ لو كور فروا هادي ممكن توقع سبونطانيمون. عندي ان كور شو اي ان كور فروا، الا درت لو كونتاكت بيناتهم، يعني واحد بارد وواحد سخون ودرت لو كونتاكت بيناتهم، الا تلاقاو لا كونتيتي دو شالور اوتوماتيكمون غدوز من لو كور شو فيغ لو كور فروا. غدوز الحرارة، كمية الحرارة من الجسم اللي سخون لهداك الجسم اللي بارد. ميمكنش يوقع العكس.
هادي اللي ممكن تكون في الواقع، اما هادي اللي خدينا في هاد المثال هذا، القضية ميمكنش تكون. دونك هاد لا ترانسفورماسيون est impossible. ضروري خاصنا ندوزو من ان ترافاي. اذا غادي ندوزو دابا لي ماشين تيرميك. Alors une machine thermique est un convertisseur d'énergie. Donc soit كتحول لنا لو travail لune chaleur اولا كتحول اولا l'inverse كتحول la chaleur لun travail. Pour avoir un fonctionnement continu, la machine thermique effectue des cycles. يعني باش تبقى خدامة d'une manière continue، يعني ما تسكتش. بحال مثلا ان موتور مثلا ما خصوش يخدم ويسكت، خاصو يبقى خدام. مثلا ان ريفريجيراتور ان كليماتيزور دونك خاصو يبقى خدام كونتينيومون. دونك باش تبقى هاد القضية هادي خاصو يدير دي سيكل باش ما يكونش عندنا ان ايطا انيسيال ان ايطا فينال. حيت لا كان عندي ايطا تيرموديناميك انيسيال ومختلف على ليطا تيرموديناميك فينال، فاش غادي نوصلو ليطا فينال غادي توقف لا ماشين. حنا بغيناها تبقى خدامة، دونك الا كانت غدير دي سيكل ميمكنش توقف، حيت واخا توصل ليطا فينال بالنسبة ليها هداك راه بحال ليطا انيسيال. كيف ما سبق وشفنا une machine thermique est constituée de deux sources, au moins deux sources de chaleur, ou des réservoirs de chaleur, et des réservoirs de travail. حنا في هادشي اللي غنشوفو دابا غادي يكونوا عندنا deux sources de chaleur et un réservoir mécanique ou un réservoir de travail. Alors بالنسبة la source froide et la source chaude، donc les sources de chaleur عندهم une température constante. ولا كنقولوا عندهم une capacité calorifique infinie. هذيك CV و CP بالنسبة لهاد لي sources de chaleur tend vers l'infini. أولا لا température ديالهم كتبقى constante. Alors غادي نبداو بلا première machine thermique، le moteur thermique. غادي نشوفو deux types de machines، les moteurs et les récepteurs. Un moteur هو اللي كياخد une chaleur وكيحولها لان travail، donc كيعطي un travail le milieu extérieur. Un récepteur العكس، un récepteur هو كياخد un travail من le milieu extérieur وكيحول لينا لune chaleur. Donc les machines thermiques fonctionnent entre deux sources thermodynamiques de température constante mais différentes. Pour la source chaude غنسميوها TC، la température ديال la source chaude غنسميوها TC. La quantité de chaleur échangée غنسميوها QC. Et pour la source froide, la température ديالها غنسميوها TF. La quantité de chaleur échangée ما بين la source froide مع le système thermodynamique غنسميوها QF. TC كبر من TF. La température de la source chaude طبيعة الحال كبر من la température de la source froide. Alors هنا عندنا le schéma qui représente un moteur. donc محتاجوش نشرحو شنو هو le principe ديال le moteur. باين تياخد يعني il transforme la chaleur QC en travail W. Donc il fournit un travail au milieu extérieur en empruntant une quantité de chaleur QC, qui a une quantité de chaleur QC, mais la source chaude, en restituant obligatoirement une quantité de chaleur QF à la source froide. يعني مع الأسف حنا ما بغيناش أنه يضيع لنا هاد la quantité de chaleur في la source froide، ولكن ما عندنا ما نديرو. راه شفنا باللي ما يمكنش لينا نديرو ان موتور مونوثيرم، ما عندناش الحق، ما يمكنش لينا نديروها، يعني امبوسيبل باغ كيلفين كيف ما شفنا لينونسي دو كيلفين ديال لو دوزيام برينسيپ. دونك حنا ما بغيناش هاد القضيه تكون، ولكن اوبليغاتوارمون كتضيع لينا اون انرجي اون كونتيتي دو شالور كيو اف à la source froide. هذا هو لو برينسيپ ديال لو موتور thermique. دونك هنا لاحظوا باللي لو موتور
reçoit de l'énergie thermique de la source chaude, donc avec QC, est strictement supérieur à zéro. Énergie reçue. QF, donc, elle dit une énergie perdue de la source froide. Donc QF est strictement inférieur à zéro. بالنسبة le travail, هو كيعطيه كيفقد le travail في le milieu extérieur, donc le travail est strictement inférieur à zéro. متفقين. Alors كنعرفو le rendement d'un moteur, يعني المردود ديالو. يعني كنعرفو بلي أي ماشين تيرميك ولا إلكتريك كيكون عندها ان روندمون مثلا اون كارت غرافيك مثلا ديال ان بي سي عندها واحد لو روندمون ما كيبقاش عندها نفس المردود يعني عندها واحد المده ديال 3 سنين ولا ديال 4 سنين صافي كيطيح المردود ديالها ما كتبقاش تعطي الخدمه اللي كانت كتعطي في الاول دونك هذا هو لو روندمون في الاول كيكون قريب من واحد يعني داكشي اللي كنكونوا باغيين منها كتعطيه لينا ولكن كيبقى داكشي كينقص بشويه بشويه حتى ما كيبقاش يعني ما كتبقاش خدامه دونك شنو هو لو روندمون هو ce qu'on veut sur ce qu'on paye. حنا عارفين بلي هاد لا ماشين تيرميك في الاخر شنو غتعطينا شنو انا محتاج منها هاد لو ترافاي دو في دونك لو روندمون كيساوي لو ترافاي اللي انا باغي مقسوم على سكون باي حنا شنو كنعطوها كيو سي حنا كنعطوها كيو سي وبغيناها تعطينا دبليو دونك كنعطوها كيو سي وبغيناها تعطينا دبليو دونك هذا هو لو روندمون خاصو يكون كبر من زيرو دونك خاصنا نردو البال هنا في ليسين كيو سي راه كبر من زيرو ولكن دبليو راه صغر من زيرو دونك تندير واحد الموا هنايا تندير موا ولا تنديرو لا فالور ابسولو في الاول دونك هاد لو روندمون هذا كيكون دائما صغر قطعا من واحد شي حاجه اللي هي باينه لانه حنا تنعطيو كيو سي شي حاجه منها تتحول لدبليو وشي حاجه كتضيع علينا في لا سورس فواد دونك ضروري هاد لو روندمون هذا غادي يكون صغر من واحد دونك الا كان كيساوي واحد غنطيحو في ان بروبليم قلنا ما يمكنش يساوي واحد راه شفناها في لينونسي دو كيلفين دونك غادي نحاولوا اننا نلقاو اون اوتر اكسبرسيون ديال هاد لو روندمون ونستعملو لو بروميير برينسيپ دابري لو بروميير برينسيپ شنو عندنا دلتا U est égal à W plus QC plus Q total اللي هي QC plus QF alors شنو كتساوي هادي كتساوي زيرو حيت لا ماشين كتخدم في ان سيكل ياك دونك لو بروميير برينسيپ هنا on a appliqué le premier principe pendant un cycle دونك شنو يبقى عندي W كيساوي موان QC موان QF نمشيو نعوضو دونك لو روندمون شنو كيساوي QC plus QF هنا راه عندي موان W دونك غادي نضرب هادشي في ناقص تبقى عندي QC plus QF على QC يمكن ليا نفرقها تبقى عندي واحد بلس QF على QC وهادي راها صغر قطعا من واحد علاش لأنه QF راه صغر من زيرو و QC كبر من زيرو دونك هذا راه صغر من زيرو دونك هاد السوم هادي راه صغر من واحد دونك نعقلو على هاد ليكسبرسيون هادي لو روندمون est égal à 1 plus QF sur QC ولا نخرجوه بوحدنا لاحظوا بلي ماشي شي حاجه اللي صعيبه الوغ ندوزو دابا لي ريسيبتور عندنا هنا جوج عندنا دو تيب دو ريسيبتور عندنا لي ماشين فريغوريفيك بحال مثلا لو ريفريجيراتور لو كليماتيزور وعندنا لا بومب ا شالور غادي نشوفو كل حاجه بوحدها نبداو دابا بلي ماشين فريغوريفيك الوغ هذا هو لو شيما كيما ديما source froide, source chaude et un milieu extérieur ou un réservoir de travail. Donc, je ne vois le rôle d'une machine frigorifique. Donc, son rôle est d'extraire une quantité de chaleur QF à la source froide en fournissant une quantité de chaleur QC à la source chaude. Donc, لاحظوا باللي هاد لا ماشين هادي كتحول لينا كتاخد لا شالور من لا سورس فرواد وكتحولها لا سورس شود شفنا باللي هاد القضيه هادي
spontanément d'impossible, d'après l'énoncé de Clausius. ولكن ما تنسوش بلي هنايا زدنا le milieu extérieur, زدنا le travail. Donc la machine reçoit un travail من le milieu extérieur, donc هاد القضية ولات ممكنة في هاد الحالة. Donc la machine reçoit du travail من le milieu extérieur, donc W est strictement supérieur à 0, QF, donc il reçoit QF, donc QF est strictement supérieur à 0, et QC inférieur strictement à 0, هادو ici. Alors pour les machines frigorifiques, on définit l'efficacité de la machine, E, ماشي le rendement, mais l'efficacité. هادي كتساوي QF على W. Donc QF على W هادي لا ديفينيسيون كيمكن لينا نبسطو هاد القضية هادي بلو بروميير برانسيب. دونك نعرفو بلي QC plus QF plus W est égal à 0 est égal à delta W est égal à 0 pendant un cycle. Donc شنو غتبقى عندي E كتساوي غادي نعوض W ب moins QC moins QF. تبقى عندي QF على moins QC moins QF. هي moins QF على QC